الله الصغار فداك. الحمد لله على الله سلامتكم، والدتكم تبارك في دار السلام، وتعالى حيث التوقيت بهداك المحلي يشير تمام وكرمه. الساعة 5:45 مساء. لا إله بسلامتكم إلا وراحتكم الله يرجى منكم محمد جالسين في رسول الله مقاعدكم مع إبقاء صلى أحزمة الأمن الله. مربوطة حتى تتوقف الطائرة توقفا كليا وتزال شنطة أحزمة المقاعد. قبل مغادرتكم الطائرة يرجى منكم أخذ جميع أمتعتكم الشخصية معكم الموجودة في الخزائن العلوية أو تحت المقعد الواقع أمامكم. يرجى أخذ الحذر عند فتح سبحان الخزائن العلوية الله لاتخاذ سبحان الله. إسقاطين تعليق مع مسافرين آخرين. يمكنكم الآن استخدام هواتفكم الجوالة. كما نود تذكيركم أن التدخين ممنوع باستثناء المنطقة المخصصة للتدخين في مبنى المسافرين. يمكنكم كسب الأميال من سبحان هذه الله الرحلة عبر الانضمام إلى برنامج الولاء سكاي ووردز التابع لطيران الإمارات وفلاي دبي. سبحان الله. يمكنكم توفير الوقت عند إتمام إجراءات السفر عبر الإنترنت. يجب الحفاظ على تباعد الاجتماعي أثناء خروجكم من الطائرة، كما يجب عليكم امتثال جميع اللوائح الصحية